السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة أي حد بيشوف الفيديو ده ياريت مشكورا يحاول يفضي نفسه الكام دقيقة الجايين دول ويركز معايا قوي في الموضوع اللي هنتكلم فيه النهاردة، لأنه والله الموضوع اللي هنتكلم فيه النهاردة من أخطر الحاجات اللي أنا عرفتها في حياتي. الموضوع فعلا خطير ولازم نتكلم فيه. للتذكير فقط ان نسبة كبيرة من اللي بيشوفوا فيديوهاتي مش مشتركين معايا في القناة، علشان كده ده مجرد تذكير. لو انت مستمتع بالمحتوى يا ريت تراجع نفسك في الموضوع ده، لاني بوعدك انك هتحصل على استفادة اكبر الفترة الجاية. مبدئيا كده انا على المستوى الشخصي كنت فاكر ان عدم معرفتي بالشيء ممكن تحميني من العقاب بتاعه، ولكن في الحقيقة لا، انت هتتحاسب على جهلك بالشيء ده. فاهم حاجة؟ يعني انا عايز اقولك انك هتتحاسب على كل حاجة غلط انت كنت بتعملها وانت ما تعرفش انها غلط او انها حرام مثلا. الله، طب انا ما كنتش اعرف. ايوه، ليه ما كنتش تعرف؟ ده انت كونك ما تعرفش ان انت بتعمل حاجة غلط ده ذنب تاني، يعني هتتحاسب على الحاجة دي وهتتحاسب على جهلك بالحاجة دي. ياه، للدرجة دي الموضوع كبير؟ ربنا عز وجل بيقول أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، يعني اللي هو انت سعادتك مفكر وجودك في الدنيا كده بلا هدف، تاكل وتشرب وتنام بس كده؟ لا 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 لا، انت موجود هنا الهدف، انت في امتحان وليه نتيجة على فكرة في الاخرة، يا اما تحل فيه وتنجح يا اما تسيب الورقة فاضية وتسقط، اما جنة او اما نار. طب تعالوا ناخد مثال علشان نفهم اكتر. بسم الله الرحمن الرحيم كده، لو جينا يوم القيامة ولقيت نفسك بتتحاسب على حاجات انت كنت بتعملها وما كنتش تعرف انها غلط او انها حرام مثلا، ما كنتش تعرف، شد لي تحتها كام خط. مثلا كنت بتعمل حاجة غلط من مبطلات الصلاة او ما بتقراش الفاتحة صح مثلا، ولقيت نفسك بتتحاسب. طبعا هتقول لي ايه ده، هو انا بتحاسب على ايه يا رب؟ انا ما كنتش اعرف انها غلط او انها حرام، انا لو كنت اعرف انها غلط او انها حرام ما كنتش عملتها، صح ولا لا؟ انا عايز اقولك بقى ان المفاجأة ان انت هتتحاسب على كل حاجة غلط او حرام انت كنت بتعملها وانت فعلا ما كنتش تعرف انها غلط او حرام. طب هتتحاسب على ايه؟ هتتحاسب على دي، هتتحاسب على النقطة دي، هتتحاسب على انك ليه ما كنتش تعرف، ازاي ما كنتش تعرف. طبعا في منكم اللي هيقول لي ايوه يا عم بس ان الله غفور رحيم. اقول لك تمام، ان الله غفور رحيم ولكنه شديد العقاب. الايه بتقول اعلموا ان الله شديد العقاب وان الله غفور رحيم. شديد العقاب جت الاول، يعني في حاجات في الدين ما ينفعش تكون ما تعرفهاش، ملهاش مبرر، ما تحاولش. مثلا بالنسبه للصلاه، حضرتك تعرف ايه هي مبطلات الصلاه؟ بتعرف تقرا الفاتحه صح؟ حضرتك عارف كم شدة في الفاتحة؟ الفاتحة فيها 14 شدة، لو قريت شدة واحدة غلط او ما قرأتهاش اصلا فانت صلاتك كلها غلط. انت بتتكلم في ايه؟ شفت الموضوع كبير ازاي؟ ومحدش يقول لي انت بتبالغ، لا، الفاتحة بالذات ما ينفعش يكون فيها غلطة واحدة. يا عم انت بتتكلم في ايه؟ ده الى يومنا هذا وفي ناس كتير جدا ما تعرفش ان البسملة هي آية في الفاتحة، يعني في ناس كتير جدا مفكرة ان الحمد لله رب العالمين هي بداية الفاتحة. يا جماعة احنا بعاد قوي وهنتحاسب على انك يعني عشت عمرك ده كله وما حاولتش تعرف ايه هي مبطلات الصلاة علشان تصلي صح، او ما حاولتش تعرف ايه هو تشكيل الفاتحة علشان تقرأها صح. النبي صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة لمن لم يقرأ بأم الكتاب، ويقرأ يعني قراءة صحيحة، قراءة بالتشكيل. يا جماعة ليه بالتشكيل؟ لان التشكيل ممكن يقلب معنى الآية حرفيا. على سبيل المثال في مالك يوم الدين، ناس كتير قوي بتقرأها مالك يوم الدين، بجد والله مين مالك ده يا جماعة؟ لو هنيجي نبص على الآية في المصحف هتلاقي ان الكاف تحتها كسرة، فانت لما تقرأها مالك فانت سكنت الكاف فبقت عايمة مين مالك. انما لما تقرأها مالكي يوم الدين فانت هنا وضحت ان الكاف هنا عايدة على ربنا عز وجل. شفت بقى التشكيل بيعمل ايه في الآية؟ فانت لازم وانت بتقرأ الفاتحة بالذات تبقى عارف انت بتقول ايه، اللي هو يعني انت مش بتحرك بقك كده وخلاص، لا، انت عارف الآية دي معناها ايه والآية دي عايدة على ايه. فاهم حاجة؟
طالما نويت تصلي يبقى صلي صح. يعني انا شايف ان ابسط حق تقدمه للصلاة طالما نويت تصلي يبقى صلي صح. فانت هتتحاسب على انك ازاي اتعلمت اي حاجة في حياتك قبل ده، قبل ما تتعلم ده. يا جماعة ده الفاتحة بالتشكيل يعني الف ب د. هنقول للرسول صلى الله عليه وسلم، الرسول اللي حارب علشاننا واتأذى علشاننا ويعني كسرت رباعياته علشاننا واجل دعوته يوم القيامة علشان يشفع لنا بها ويدخلنا الجنة، وفي الاخر يعرف ان امته اللي عمل كل ده علشانها ما بتعرفش تقرأ الفاتحة صح. يا خبر اسود، شكلنا هيبقى عامل ازاي؟ يعني في كتاب مثلا اسمه ما لا يسعى المسلم جهله، اراهنك انك نص الكتاب ده ما تعرفوش، او انك يمكن تكون اول مرة تسمع اسم الكتاب ده اصلا. وده اسمه ايه؟ ما لا يسعى المسلم جهله، يعني ما ينفعش تبقى مسلم وما تعرفش الحاجات دي. الآية بتقول حتى اذا جاءوا قال اكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟ أمال سعادتك كنت بتعمل إيه؟ تعال شوف بقى ردهم في الآية اللي بعدها على طول، ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. مفيش رد، كان لازم تعرف. وتحديدا بقى الجيل بتاعنا، يعني اللي هو احنا ملناش أي حجة. يعني سعادتك دلوقتي في الزمن اللي احنا فيه ده تقدر تعرف أي حاجة خلال ثواني بدوسة واحدة بس على تليفونك. ده في ناس يا نهار أبيض، ده في ناس كانت بتسافر بلاد علشان تتأكد من صحة حديث او تتأكد من معلومة في الدين، وكانت بتسافر على جمال. يعني مش اللي هي بتسافر في عربيات ولا طيارات مكيفة، كانت بتسافر على جمال في عز الحر علشان تتأكد من صحة حديث او تتأكد من معلومة. هي دي الناس فعلا اللي مخلصة لدينها. فالناس دي لما يشوفوك ويعرفوا ان انت كنت تقدر تعرف اي معلومة وانت قاعد في مكانك خلال ثواني ومعرفتش، هيقولوا عليك ايه؟ شكلك هيبقى عامل ازاي قدامهم؟ فهي الفكرة هنا انك ممكن تصلي عمرك كله وتتفاجئ في الاخرة ان انت مش مقبول لك ركعة واحدة. ليه يا عم؟ والله ساعتك كنت بتصلي غلط، كنت بتقرأ الفاتحة غلط. فانا شايف ان لما تيجي في الاخرة تكتشف ان صلاتك كلها كانت غلط لان انت ما كنتش بتعرف تقرأ الفاتحة اللي هي ابسط حاجة في الصلاة صح، فانا شايف ان كده عدل. أخيرا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.